انا لما اشوف لي واحد من الفقهاء يقول ان اذا واحد توفى وزوجته حامل زين واولاده عنده اولاد ارادوا يعني عنده ورثته ارادوا تقسيم التركه، ما يردون ينتظرون الى ان تلد، هاي مستعجلين. يقول التركه تقسم، مش كثر يترك الى هذا الحمل اكو احتمال ان توم والتوم 2 اولاد فيترك حصه 2 زين. واحد اخر يقول لا، ممكن نترك حصه 6 أو 7 اولاد نترك لهم حصص. ليه؟ اكو احتمال الى هذا، اكو احتمال قبوله، لان اكو الان بالمستشفيات يصير بها ولادات 5 و6 موجود. يعني بتعبير اخر انه فرد حاله شاذة ممكن تلتمس له وجه تقول هذا شاف له حاله او حالتين واستند الهن والطرايع، لكن هنا ماكو امكانيه جنين يبقى في بطن امه اكثر من هالمده، هالفتره هاي الاعتياديه الطبيعيه. انت تيجي تطرأي ترسل ارسال المسلمات ممكن ان يبقى الجنين ببطن امه 12 او 14 سنه، عالم عجيب يعني، هذا الكلام لا يقبل.